Premier vidéo gaming. Donc الا حبيتو لحقوها اكثر من 100 vues و merci pour les 37 abonnés. المهم خوتي، le premier vidéo تاعي gaming حبيت نديرو على Special Force Group 2. كان يعرفو، كان ما يعرفوش. Bon، هذا ال jeu تلقاه كيما PUBG و Counter وجماعه كاع. هاي خوتي، دوك المرة الجاية ابعثوا لي كاش تصاوركم نتوما تلعبوا، قولوا لي اوف وقولوا لي وين نلعب وين نخير. Bon، انا نحب نلعب هنايا خالتي، هنايا parce que هاي لهاد البلاصة. Bon، نبداها في البديه هنايا. بعد خالتي نلعبو partie. بسم الله يا ربي. واللي مصايمين خاوتي اليوم يكتبوها لتحت. خاوتي ننصحكم اللي يلعبوا هاد ال jeu لعبوا مع la police، مع هاد l'équipe خير من هادو خاوتي، parce que هنا بالخف يخسروا، كاين قلال هنا. هادو خمسة وهادو ستة. Bon، دروك انا نلعب بهدايا ب la police خاوتي، خير نلعب بهدايا. OK، ابدا، بدينا ال partie. بسم الله. خاوتي مازال ما رفدناش كما قلت له قبل، نخدمو مع ال groupe. خاوتي انا في هدايا نجيب به score. نقص فيها ال son، نقص، زيد زيد. يا خوتي، زيد زيد زيد. اطلق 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 اطلق. انا قاتل واحد الاخر. ايوا، ما درت بوس، ما يصلحش هدايا، ما عندهمش كاع باش يصلحوا. خوتي نكراهم هادو مثل الكوبوي، ما يقتلوش كاع مليح. المهم خوتي، يو يو. عنده سلاح شباب مليح، عنده سلاح في الشباب. وخوتي مانيش نشوف. الحمد لله هذا تاعنا. راح اصدم اصدم اصدم. قتلوني. وعلاش خاوتي؟ كيما تشوفوا من هنايا داير microphone parce que هادي خاوتي هاي مرسومة من السلقات تلقاوها قدام تاع الوقت، ميكروفون باش تسمعوني bien. فهم على بال ما مش. Bon، نروحو ل partie جديد خاوتي، change de map، نلعبو نغالب. خاوتي قتلوني. دوك نشوفو انا نجيب score. هاوتي هاد ال jeu نبدا به ان شاء الله، ندير بارتيات ومن بعد نديماري شوية بابجي، من بعد شوية des jeux كيما Dream League. خاوتي Dream League حقا خاوتي استنيت حتى نكمل l'équipe تاعي. ال gardien عندي ديخيا، عندي سيرجيو راموس، خدمت joueur تاعي تاني سميتو ولا اسمي. وعندي خوتي عندي محرز، عندي كافاني، عندي ايكاردي، عندي توني كروس، عندي كاع les joueurs. خوتي استنيت حتى نخدم كاع l'équipe تاعي باش نبدا لكم ان شاء الله هاد les jeux ان شاء الله. Bon، في المستقبل الزاهر خوتي نصدمو شوية منا. اي والله، هيا روح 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 روح، روح راكم بخير. الله الله يا تلتو، مات مات مات، مازال اصبر. والله خليك خوتي هذيك. انا واحد وانا واحد، تلقت تلقت، اضرب. يلا لاحة. خوتي واللي يحب يدير لي فيديو هادوما، هاد les vidéos خوتي كيما انا ندير تاع ال gaming، ننصحو فيرم يا يما مانيش نشوف مليح. خوتي ننصحو FilmoraGo parce que c'est un programme de montage مليح وساهل خوتي، فيه كلش. كاين كيما انا كنت نخدم programme de montage فلوغيت ب Filmora، كان هو صعيب وما فيه والو، شغل فارغ شوية. ربي نسحق سلاح خوتي، نسحق هذيك تاع الزوج. سلاح ماتو كاع، بقى واحد يا خوتي، بقى واحد. شنو هذا؟ بقى واحد يا بيقتلني هنايا. لا خوتي ندير قبل ما يخلص الوقت، ندي شوية سلاح. صوتي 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 ولا علاه. خوتي هاي لك اسمي. هنا قاتل بزاف، شحال قاتل؟ قاتل خمسة. نشوفو في ال groupe. عاودوا. خوتي نسيت كاع نشوفو الجاز ندخل في هاد. هذاك sniper، sniper هذاك خوتي، شحال كان sniper في هاد ال jeu صامت. اضرب اضرب اضرب، ياه اصبر، بس بقالي 7، احبس هذا مصبر ندير هاد السلاح. خوتي قتلوني ب tir واحد، راني مت. هاد السلاح صافي الغالب premier vidéo شوية ما يكونش مليح. هاي والله، اي والله، ارواح ارواح يا ولي، ارواح ارواح ارواح. بزوج خاوتي بزوج. وراك وراك قتلني، وراه قتلني ولا قتلني يا خاوتي. Bon نديرو ال partie الاخر، نديرو ال partie الاخر وخلاص خاوتي. وين نلعبو خاوتي؟ نسيو نلعب في الثلج، زعما جبت فيها اي zéro. نلعب دركا خاوتي بهذا، هذا شحال نحبو خاوتي في السناقين. وخاوتي ان شاء الله تاني في اليوم راح نزيد ندير لكم ان شاء الله فيديو، بالك نزيد فيديو، ندير deux vidéos. وخاوتي حتشوفوا باللي بزاف خاوتي في الانستغرام، parce que كبروا فيا les stories، ندير les stories ثاني ميوزيكالي خاوتي. وتبعوني ثاني في السناب شات، فيسبوك خاوتي، ومن بعد نكتبوا لكم في la description تلقاوه خاوتي. على بالكم كيف واش نهضر يا خاوتي. موت معايا كيفاه. زيد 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 اقتل، هذا ربي وسلاح هدايا هدية. او خوتي كله شابة، نحن على سلاح قوي برافو، ضربوا مليح. راحوا وين راكم؟ وين راكم مخبيين؟ اسمع صوت السلاح. انا فين نمشي؟ انا لحقنا 7 دقايق نسوي يعني هاي enregistrer. المهم ربحنا ال partie. اذا ناس لقاوني. partie جديد المهم خاوتي ما يكفينيش الوقت ما نكملش هاد ال partie. J'espère تكون عجبتكم هاد la vidéo. ماذا بكم تطلعوا لها فيا les vues les j'aime. المهم peace، ولا نتلاقاو في la deuxième partie. المهم خاوتي تهلاو وصحة فطوركم اللي صايمين and peace. La vidéo الجاية خاوتي ان شاء الله تكون على بابجي.